راديو ميد. والله جيت على خاطر l'ouverture وعلى خاطر surtout ma cousine تلعب في la pièce de théâtre, donc c'est une occasion pour la voir معناها. و ils sont fidèles à eux-mêmes معناتها حمامات c'est toujours une programmation exceptionnelle, حاجات معناتها qui sortent du commun معناها, contrairement les festivals الاخرين معناها. على ال pièce théâtre باش نتفكروا ونضحكوا كما ضحكنا قبل نعاودوا نضحكوا توا. شنو رايك في ال programmation تاع ال festival de حمامات اليوم؟ خارق العادة. شنو رايك ساكا في ال programmation تاع ال festival السنة؟ حلوة تحفونا، il y a plusieurs programmes حلوين، فما برشا des spectacles حلوين، organisation في ال graphisme في ال communication et tout. السلامة. انا خدمتي على الشريك كان حتى تطلع يضحك وانا مش فاهمه بيه وقتها نبيعوا للشريك ونعاود كان حتى تطلع يضحك وقتها. نتذكروا حكايتك وتاريخك، خلينا ساكتين ساكتين، نشوفوا فيك شارية للفن عركة، ساكتين وقلوبنا تقولك حلماتك، نتبعوا في نجوم هاربة تمني فينا واحنا ساكتين، ونطلبوا سماح الويش واحنا ماشيين بكلامك وفرحانين، وهذا حقك علينا، حرناش باش نقولوا لك يا رجاء، وعمناول كيما اليوم بلاصتك لهنا. كنت نخاف من العباد الكل، عمالي دخلت المسرح وقيت نحكي مع عباد ما نعرفهمش، كاني طول عمري وانا معاهم، طول عمري وانا نفدلك معاهم، حياتي كل وانا معاهم. شو مازال عيطول فما؟ انا خايفة، سمعليش عيطولي. ليه؟ ما عندك مناش تخاف، ما عيطولك. انا بابا ميت وعيطوله. بركة عيطولنا. وكي ما عيطولناش اش نعملوا؟ بعول في ثم اللي مخور وثم اللي يلعب، كل حد في شنو. نفرضوا اللي بكلهم قاعدين يستناو في لبانه قديمة يعاود يلكلكها لهم فداوي ما عادش عينه باش يحكي. والجمهورية نظامها. كافلة للدين، كافلة لحرية المعتقد. عليها من هاك العام تنجم تعتبر روحك وعن جدارة عضو فعال في المجتمع البدني. تهنيتش تو؟ جاب له فرقة بودينار ورجع له الصرف. جاب له ولاد مفيدة صرفهم في الحرام. حسروني مشي في بالي مشي براكيوني يا اخي طلعوا ضايعين، ينجدوا على ديوان قيس الاراضي ورسم الخرايط. انا اللي باش نحرق التصاور، انا اللي باش نحرق الفطور، انا اللي باش نحرق العشاني، انا اللي باش نحرق المعمل، انا اللي باش نحرق الصابه، انا اللي باش نحرق اصحابي، انا اللي باش نحرق، انا اللي باش نحرق. احنا في بلاد التسامح، يا حتى الدستور جديد. اما مش معقول كسكروت وزيوت تتقاتل ودينار طن بزايد وتبرتير، اش عملنا فيه؟ انا الشيخ الوطني عيني زغلت بالدموع في عبد. شنو ليه شنو معناتها زغل؟ المرة الأخرى في عبد تونس. كل شيء كان لي إجباري إلا الوطن كان لي اختياري. قول صح شريبتك، قول صح شريبتك، سامحني ما سمعتكش. قول حشر الحل، قول حشر الحل، سامحني ما سمعتكش. When you kiss me, fever when you hold me tight. Fever in the morning, fever all through the night. السلام عليكم. السلام عليكم. كان ظلمة عندكم ولا جارتني الشمس. السلام عليكم. مش هذا بيرو الاقتراع تاع الانتخابات؟ ما شباب فارغ عندكم. سادة خليتها خايفة لبرا، قال لك مش فاهمين حكاية صراع الحضارات. Radio Med.